Bien, donc on va terminer la programmation de notre exercice sur l'exo 4 qui est pour utiliser bien sûr la bibliothèque math.h du langage C. Donc on était à la phase exécution, c'est-à-dire la compilation. Donc on a dit que lorsqu'on va compiler pour une première fois, c'est-à-dire المرة الأولى كي نبدو la compilation pour un fichier درناه جديد يطلب منا باش نسجلوه هنا باش نسجلوه في الديسك دور. دونك يقول لك يفو l'enregistrer عادي يكمل la compilation. دونك هنا قلنا بيسكو انا نخدمو بوان سي نروح جو في شوازير ici le C source files étoile.c c'est-à-dire باش يسجله لي بوان سي. دونك نسميه باغ اكزومبل بيسكو راني في l'exo 4 exo 4. ok donc automatiquement غادي يسجل لي هنايا point c. ok le nom عطينا le nom تاع البروغرام و point c l'extension تاع le fichier ça veut dire بلي مكتوب باللونغاج سي. هنا تلاحظوا بالكومبيلاسيون ها مليحه وشنو la syntaxe égale à 0 la sémantique égale à 0 c'est-à-dire il n'y a pas d'erreur syntaxique il n'y a pas d'erreur sémantique. وشنو راني شايفه روحي بلي ناسيه باسكو عندي la fonction int main اللي قلي نزيد le return c'est le résultat parce que chaque fonction donne un résultat. On a pour un programme juste elle retourne 0 la valeur 0. Elle a un عدد طبيعي parce que le type تاع la fonction il est عدد طبيعي. bien maintenant هنا نتاكد غير من حاجه باسكو هنا الفورما درت f هنايا بورسونتاج f وهنا درت دوبل نتاكد نعاود نشوف في الكور اللي درناه لي فورما اللي شفناهم. قلنا من يكون الفورما عدد طبيعي نديرو بورسونتاج دي من يكون شار نديرو سادير سيمبول نديرو سي هنا فلوت نديرو اف من يكون دوبل نديرو ال اف في المينيسكول من يكون لون دوبل نديرو ال اف ماجيسكول. دونك حنا انا ديكلاري دوبل باسكو باغي نخدمو بلا راسين كاري بالجذر تسمى لك ندير ال اف. هنا نغير غير هنايا باش ما يصريش ان كونفلي. دونك هنا سي ال اف وهنا ينسي حاجه دائما في سكان اف قلنا شنو نقول نديرو لادريس مش كيما في البرينت اف. هنا اللي قلنا نديرو لادريس باسكو علاه راه باغي عادي يدي لا فالور اللي نديرها لها في الصفر اللي صدير القيمه اللي ندخلها بالكلافي ويحطها في لادريس اكس. تري بيان تسمى هنا ال اف هنا نفس الشيء سي ال اف فويي وهنا كذلك ال اف باسكو نخدمو بالتيب دوبل. هنا تيب دوبل كان ستادير لون دوبل نديرو ال ماجيسكول كان فلوت نديرو اف. تري بيان تسمى نورمالمون كلشي راه مليح. نعاودو لا كومبيلاسيون باسكو انا كي بدلت صوالح كي زدت هنا لادريس وزدت ال اف لابد نعاود لا كومبيلاسيون بور كونسيديري لو نوفو فيشي. تري بيان صاي هنا ما يعاودش يقول لي سوفغاردي باسكو ديجا بديت له ان نون صاي راه مسجل. كل ما نكومبيلي اوتوماتيكمون التغييرات اللي درتها هنايا تتسجل اوتوماتيكمون في الفيشي اللي يسموه اكزو 4. هو يقول لي ديري لونغيسترمون غير في المره الاولى تاع لا كومبيلاسيون من يكون عندي ان فيشي جديد. تري بيان اون فوا لا كومبيلاسيون ندير ليكزيكسيون. دونك قلنا بلي عندنا مرحلتين بعد ما نكتبوا البروغرام تاعنا. عندنا لا كومبيلاسيون بعد ليكزيكسيون. نعطوا مثلا دوك هنا يقول لك اونتري لا فالور دو اكس نعطوا العدد 4. لاحظوا هنا بلي 4 راها لاصقه في الاكس نحاولوا نديروا ان اسباس باش نبعدوها شويه من ناحيه تنظيميه. Très bien. Donc, la racine carrée de x est 2 ou la puissance du nombre x est 16. Très bien. عطاني الجذر تاع 4 هو 2 c'est-à-dire المربع تاعه هو 4 في 4 سي 16. Très bien. هنا ندير عملية تنظيمية ندير نرجع إلى السطر. هنا ندير ليسباس اوكي باش يبعد لي على الاكس وهنا ندير رجوع إلى السطر باش نعاود ليكزيكسيون باش نشوف. دوك كيعاود غير ليكزيكسيون غادي يدير ليكزيكسيون القديمه. دوك هنايا يرجع للسطر تما الرجوع تاع السطر نديرها هنا بعد لا بيسونس. تري بيان دونك بعد لا بيسونس. تري بيان دونك عند لا راسين كاري دو اكس ايت ايغال هنا ندير رجوع الى السطر قلنا نديرو ان انتي سلاش ونديرو ان باش يرجعنا للسطر. اوكي وهنا ندير ليسباس. هاي درت ليسباس. دونك نعاود انا بيسكو غيرت هنايا لي قليل نعاود لا كومبيلاسيون. تري بيان غادي يعاود لا كومبيلاسيون. تري بيان عندي هنا ايرورز 0 وورنينغ 0 دونك عندي 0 ايرور سينتاكسيك 0 ايرور سيمانتيك ندير ان ران. دونك قالك اونتري لا فالور دو اكس دونك سي ندير باغ اكزومبل 9 عطيني اللي قليل نبين بدل 9. تري بيان 3,81. On va voir ici qu'est-ce que j'ai ajouté. D'entrer la valeur de un espace de x. Très bien. On a l'espace. Donc
رجوع إلى السطر anti-slash n. Très bien. Je vais anti-slash, très bien. Donc je vais recompiler pour voir, très bien, et je vais exécuter. Donc قيمة x مثلا كيما نعطوه 9 قلنا نعطوه 9 دونك يقول لك لا راسين كاري دو x سي 3 لا بيسونس دو نومبر x سي 81 دونك خدمنا بالاس كيو ار تي عطانا 3 اللي هو جذر 9 وعطانا 81 اللي هو المربع سادير باسكو دينا 2 دونك سي 9 فوا 9 سي 81 تري بيان. تلاحظوا بلي عطانا الفاصله هنا باسكو درنا تيب دوبل كون كنا درنا لون دوبل يعطينا اكبر عدد اوتر كو هذا عطانا 6 اعداد بعد الفاصله مي يكون لون دوبل يعطينا اعداد اكثر بعد الفاصله. بيان دونك هنايا نتاكدوا غير باللي غادي نقلعوا هذا لا بيبليوتيك نديروها على شكل ان كومونتير غير باش نشوفوا لا كاين درنا ايرور ولا لا كومبيلاسيون. دونك رانا مات.h شوفوا هنا ها داير الاشكال كاين ايرور دو ايرور. دونك incompatible implicit declaration of build function SQRT incompatible implicit declaration of built-in function POW. دونك يقول لك الاس كيو ار تي والباو هذو ما يعرفهمش باسكو علاه قلعنا المات.h باسكو باش يلقى هاد لي دو فونكسيون يلقى تكون انت مدخل لا بيبليوتيك مات.h في البروغرام تاعك. هنا كي درنا الكومونتير اللي قلعناها باسكو قلنا الكومونتير البروسيسور ما اكزيكوتيش هو غير نديرو حنا عمليه تنظيميه باش نعرفوا حنا البروغرام تاعنا كيفاش داير. دونك انا كي درت علاش الكومونتير ça veut dire بلي elle va pas être exécutée donc ماهاش معتبره في البروغرام. دونك قال لك الاس كيو ار تي والبو ما نعرفهاش دونك سي اون ايرور. كي نقلع لو كومونتير ندير الانكلود وندير هنايا جو في ريكومبيلي تري بيان يقول لي زيرو ايرور سانتاكسيك زيرو ايرور سيمانتيك. Vous voyez donc هذه هي الاهميه تاع لي بيبليوتيك. لحد الان شفنا زوج غادي تلاحظوا مع الوقت غادي نشوفوا بزاف لي بيبليوتيك على حسب الاحتياج تاعنا. مثلا غادي كي ندخلوا للرسم بغينا نرسموا رسومات كيما مثلثات او دي كاري ولا دي سيركل ولا نرسموا دي كورب تلاحظوا بلي غادي ثاني ندخلوا اون اوتر بيبليوتيك اللي هي graphic.h سادير باش نقدروا نديروا دي فونكسيون تاع الجرافيك. بور لو مومون عندنا الاس تي دي اي او باش نخدموا بالبرينت والسكان وعندنا مات.h نخدموا كاع بلي فونكسيون تاع المات كيما قلنا الاس كيو ار تي لو باو قلنا لو كوسينوس لو سينوس اغلبيه لي فونكسيون دو باز او ماتيماتيك. اوكي دونك شفتوا اهميه المكتبات. دونك ان شاء الله هذه هي اليوم شفنا فيها التي بي مكتبه مات.h وغادي مع القدام نشوفوا دوطخ بيبليوتيك. دونك هنا مهم للطالب انه يعرف باللي باش يتعلم باش يبغي يدير زعما يعطوه دي زيكزارسيس في امور رياضيه تاع الرياضيات اللي يكون يعرف لي فونكسيون اللي موجودين في المات.h. دونك لا فونكسيون تاع مات.h هي برومييرمون الاسم لا سانتاكس تاعها الاسم تاعها وكيفاش تنكتب. دونك عندها اسم كيما هنا باو وتنكتب هكا لو نون باو عندها دو بارامتر واللي تكون لا سانتاكس تاعها بلي هذه باو هي لا بويسونس سادير نقبضوا عدد اكس وهنا نرفعوا له سادير لا بويسونس جو سي با باغ نديروا اكس فوا اكس دو فوا كون درنا نديرو هنا 4 غادي دير لي اكس فوا اكس فوا اكس 4. نجربوا هنايا ب4 لا كومبيلاسيون تري بيان عندنا 0 الي اون تران دو دي بروسيسينغ مازال ما كملش تري بيان عندنا 0 ايرور. دونك غادي نديرو ليكزيكسيون دونك نديرو 2 باش نشوفوا هذا ا بويسونس 4. دونك غادي ندخلوا العدد 2. دونك تلاحظوا 2 الجذر تاعه هذا هو سي 1.41 الجذر تاعه وراعوا لا بويسونس دو نومبر اكس ايغال 16 علاه درنا 2 4 خطرات سادير 2 فوا 2 فوا 2 فوا 2 باسكو درنا الاكس ودرنا 4 دوزيام بارامتر. دونك عندنا 2 fois 2 4 fois 2 8 fois 2 16. Vous voyez باسكو هنا كي نرجعوا للدرس تاعنا اللي درناه على المات بلس اش كنا عندنا هذه لا فونكسيون باو اس كيو ار تي شفناها تاع الجذر كنا عندها الاسم تاعها وعندها لي بارامتر عندها ان سول بارامتر. هنا شفنا الباو عندها الاسم وعندها دو بارامتر عندنا دو بارامتر. لا سيمانتيك تاعها اش دير سي 3 فونكسيون عندنا باو اف و باو ال كي تكون لا فالور هذه التيب تاعها في دوبل نديرو باو نورمال كي تكون فلوت نديرو باو اف كي تكون لونغ دوبل نديرو باو ال وعندها دو بارامتر. شوف الاس كيو ار تي عندها غير ان سول بارامتر فالو اللي هو القيمه اللي بغا نحوسوا لها الجذر تاعها. هنا لا الباو عندها دو بارامتر عندها الفالو والباور ستادير لا سانتاكس تاعها هي عندنا باو عندنا لا فالور اي لو باور. دونك عندنا باو اف ودوبل باو ال. دونك مانتونون البارامتر تاعها عندها زوج الفالو هي لا فالور ا الفي